Please subscribe my YouTube channel, like, share and comments for more updates. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الكتاب وجعل الظلمات والنور، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، ورئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وحضرات الحكم وزملائي الأعزاء، إني أريد أن أبدي أمامكم في هذه الحفلة المباركة للنصف السنوي أحاسيسي والذكريات العطرة حول سيرة النبي العربي صلى الله عليه وسلم، الذي يذكره الشاعر العربي بهذه الألفاظ العطرة: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفن الزمان تبسم وفنا. يا إخواني البررة، إن العرب في القرن السادس المسيحي كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة زائدة، وكانت الإنسانية تتيه في بوادي الضلالة والظلامة، إنها تضل ضلالا بعيدا. يا أزهار المسلمين المحمدية، في هذه الأحوال الأزفة الكئيبة طلعت الشمس المضيئة من أفق الجهامة التي بددت تلك الظلمات من الكفر والشرك، والتي تنورت بها تلك المصابيح التي تخضر وتخمد في هذه الأحوال الحرجة الضيقة. إنه برز من ثنيات الوداع البدر المنير الذي نور الإنسانية التي تتأوجج سفينتها في الأمواج المتلاطمة من البغي والفساد. يا زملائي، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلي الجاربة. هذا هو اليتيم الذي حول الخريطة الجاهلية من البربرية إلى خريطة الهداية والإرشاد. هذا هو النبي المهتدي الذي هدى البشرية الضالة. هذا هو النور الذي أضاء على البرية كلها. هذا هو المبارك أحمد الذي أرسل الرياح الإلهية والنفحات الإنسانية التي أخضرت القواحل الخربة والبقاع المجرمة. هذا هو المعلم الإنساني الذي ألف القلوب المتنافرة المتحاربة. هذا هو الرسول العربي صلى الله عليه وسلم الذي علم الإنسان ما لم يعلم. هذا هو الراعي الأمين الذي رعى الأسرة الإنسانية كأسرة واحدة. هذا هو النبي الإلهي الذي جعل الرعاة الأمين رعاة أمناء مخلصين للبشرية. هذا هو الهادي الذي غير أبا بكر رضي الله تعالى عنه. هذا هو الهادي الذي بدل ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه. هذا هو الهادي الذي حول القذافين لسائرين. هذا هو الهادي الذي أحدث انقلابا عظيما يتحير بها التاريخ الإنساني إلى اليوم. هذا هو الهادي الذي موج بالحياة الإنسانية الجامدة البانية. هذا هو الهادي الذي ألقى الروح في الأجسام الخاملة الخاوية. هذا هو الهادي
الذي أثار ثورة عظيمة على النظم الجائرة المستبدة الهالكة. هذا هو الهادي الذي أغار إغارة شجاعة وجراءة على قصور القياصرة والأساسوة والفراعنة. هذا هو النبي المرسل الذي ألف القلوب فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا إخواني، إن العرب في القرن السادس المسيحي إن رسول الرحمة قد مضى سبيله وقضى أجله المحكوم، لكن تعليمه البيضاء وشريعته الغراء وأوامره الرضاء تبقى وتحيا ما دامت السماوات والأرض. فيجب علينا أن نتخذ هذه النصوص المحمدية صلى الله عليه وسلم في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها الحضور، أكتفي بهذه الكلمات، أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا بأن نقتفي بحديثه صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.